لنا شوية دعاء الحش، شوية دعاء، شوية دعاء الله يجزيك بالحش. يلا الله يصلحك. الله يسهلك. عبر الوعظ. نعم. قال له يا بني إذا حضر الموت وجاب الله الممات الله يرضى عليكم، خلوني قدر ما تذبحوا حشات وتقطعوها. هذه المسافة باش تذبحوا وتسلخوها وتقطعوها هي اللي تنسوني عند الدفن ديالي. الله أكبر. لعل الله سبحانه وتعالى تلبسوا ثبت على كلمة لا إله إلا الله. أمين. ولهذا حنا دابا الآن كنجيو للمقبرة ست فرد كنمشيو بحالنا. بالعكس دابا هذا الميت هذا الأخوات اللي تفنهم دابا راه محتاجين دابا يتونسوا بهم. راهم كيسمعوا كل شيء. كل شيء كيسمع. دابا الآن. صح. راه مساكن والله تلبس. أمين. وحنا بالنسبة لنا غير خصنا نتواعدوا من هذا الشيء. أمين. كل ديال ناقصة حيت شوية الله يهديهم وسط. أمين. سبحان ربك رب العالمين. السلام عليكم. جزاك الله خير.